بعالم الرياضة في كتير خفايا وأسرار، رشاوى، استقالات، انتخابات ومشاكل بالأندية. Inside Game بياخدك لقلب وداخل الملاعب. تنين ضيف الحلقة رئيس اتحاد لبنان لكرة السلة الجديد وليد نصار، اللي رح يحكي عن انطلاق بطولة لبنان ومشاكل توقيف لبنان دوليا عن كرة السلة. Inside Game تنين 5 بعد الظهر مباشرة على LBCI وال LDC.